يلا نتعداو تو دوزيام بارتي اللي هي فورمول دو لير. Pour tout θ appartenant à R, je n'ai cosinus θ égale exponentielle et θ plus exponentielle moins zθ sur 2, ou sinus θ égale exponentielle et θ moins exponentielle moins zθ sur 2i. Donc là, les formules de l'air شتعطينا كيفاش نبدلوا الكوسينوس نردوها بالاكسبونونسيال والسينوس كيفاش نردوها بالاكسبونونسيال. واضح؟ باهي كي تجيني توا انا في وسط اكزرسيس تجيني اكسبونسيال اي تيتا بلس اكسبونسيال موان زي تيتا، شنو نرد هذا؟ الدو هذايا نمشي نطلعها الفوق تولي دو كوسينوس تيتا. وكان جاتني اكسبونسيال اي تيتا موان اكسبونسيال موان زي تيتا وحده، هذايا الدو زي نطلعها الفوق تولي ايكال دو زي سينوس تيتا. داكوردو؟ وحاجة أخرى لهنا لونجل مهما كان لونجل يعني يكون تيتا بلس بي يكون تيتا موان بي سور 4 معناتها المفيد هذا هو بدو هذا معناتها لهنا هو بدو لهنا وتكتب الفورم هذايا تولي كوسينوس هاك اللونجل اللي مكتوب لهنا مثلا تيتا موان بي سور 4 ولهنا تيتا موان بي سور 4 دونك تخرج لي كوسينوس تيتا موان بي سور 4 داكوردو. دونك هذاك علاش قلنا بور تو تيتا ابارتونون ا ار. باهي توا عندنا دي كونسيكونس من لي فورمول هذوما. نحبوا نحسبوا اكسبونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال اي تيتا بريم ونحبوا نكتبوها كيفاش هذا نحبوا نكتبوها ان ريال فوا اكسبونونسيال. تو هنا عندي اكسبونونسيال بلس اكسبونونسيال اما نحب نكتبها ان ريال فوا اكسبونونسيال هكا. شنو نمشيو نعملوا باش نخرجوا حاجه اون فاكتور اللي هي شنو هي اكسبونسيال اي تيتا بلس تيتا بريم سور 2 يعني تجمع لي دو زونغل هذوما تقسمهم على 2 سينو اقسم كل واحد على 2 معناتها هذه قسمها تولي تيتا سور 2 بلس تيتا بريم سور 2 وزوز نفس الحاجه. باهي انا تو هذه فاش نضربها باش ترجع لي هذه الاولانيه نحبكش نبدا حافظ بيتمون نحبك فاهم على هذه في هذه كيف معناتها هذه في شنو باش ترجع لي تيتا مو عندي تيتا سور 2 قداش نقصتني باش ترجع تيتا مو تيتا سور 2 اخر ما هيك وتيتا بريم سور 2 فما تيتا بريم لهنا ما فماش دونك لازم مو تيتا بريم سور 2 متفاهمين. دونك كي نضرب هذه في هذه مو نجمعوهم مادام هذه بروبريتي نتاع الاكسبونونسيال دونك تجمعهم زوز تعطيني تيتا. باين نتعدى لين بعد تيتا سور 2 لهنا في الثانيه عندي تيتا ما عنديش دونك لازم مو تيتا لازم دونك مو تيتا سور 2 هكا مو تيتا سور 2 ولهنا عندي تيتا بريم سور 2 قداش نقصتها باش تولي تيتا بريم نقصتها تيتا بريم سور 2 هكذا عندي موان ولهنا موان دونك تولي تيتا بريم سور 2 دونك كي نضربهم في بعضهم ترجع لي اكسبونسيال اي تيتا بريم لهنا حد لهنا متفاهمين. يلا تو كي نشوفوا في البارونتيز شنو نلقاو عندي اكسبونسيال اي ان انجل بلس اكسبونسيال موان زي نفس لونجل هاكا تيتا موان تيتا بريم سور 2 تيتا موان تيتا بريم سور 2 داكوردو. فاش تفكرني هذا تفكرني في الفورمول دو لير هذايا اللي هي البارتي الاولانيه هاكا هذايا بلس هذه بلس اكسبونسيال اي ان انجل هاكا اكسبونسيال اي ان انجل ولهنا اكسبونسيال موان زي نفس لونجل اكسبونسيال موان زي نفس لونجل دونك هذايا اللي في وسط البارونتيز باش تخرج لي دو فوا كوسينوس نفس لونجل هذاك دونك هذه بلس هذه باش تخرج لي دو كوسينوس تيتا موان تيتا بريم سور 2 علاش تيتا موان تيتا بريم سور 2 خاطر هذاك هو لونجل نتاعنا فوا اكسبونسيال اي تيتا بلس تيتا بريم سور 2 حطيتها من هنا دونك هذه في هذه ولا هذه في هذه نفس الشيء وهاكا وصلنا كتبناها ان ريال دو كوسينوس تيتا موان تيتا بريم سور 2 سي ان ريال كتبناها ان ريال فوا اكسبونونسيال داكوردو. يلا نتعداو للثانيه ناخذ اكسبونسيال اي تيتا موان اكسبونسيال اي تيتا بريم كيف نخرجوا هذايا اون فاكتور كيما بكري وباش تجيني نفس الشيء كل شيء نفس الخدمه جوست لهنا في بلاصه البلوس كتبت لي موان ولهنا هذه موان هذه ونفس لونغل فاش تفكرني في الفورمول دو لير الثانيه اللي هي تعطيني 2 زي سينوس تيتا لهنا بطبيعه لونغل مون تيتا هو تيتا موان تيتا بريم سور 2 دونك باش تخرج لي 2 زي سينوس تيتا موان تيتا بريم سور 2 فوا اكسبونسيال اي تيتا بلس تيتا بريم سور 2. باهي كيما نشوفوا لهنا كتبناها ان نومبر كومبلكس فوا اكسبونونسيال وكان نحب نكتبها ان ريال فوا اكسبونونسيال شنو مقلقتني الاي هذاي الاي شي نجم نبدلها اكسبونسيال اي بي سور 2 دونك الاكسبونسيال اي بي سور 2 باش تمشي تحسب مع الاكسبونسيال هذاي ونجمعوهم مع بعض معناتها البي سور 2 تدخل هنا في وسط لونجل تولي لي في الاخر 2 سينوس تيتا موان تيتا بريم سور 2 فوا اكسبونسيال اي تيتا بلس تيتا بريم بلس بي الكل سور 2. واضحه الحكايه. يلا تو نعملوا دي زيكزامبل نستعملوا فيهم لي كونسيكونس ولي فورمول دو لير. من الاول ناخذ 1 بلس اكسبونسيال اي تيتا ونحب نكتبها كيف ان ريال مضروب في اكسبونونسيال الان باش نجم نبدلها باكسبونسيال اي 0 والاخرى تقعد اكسبونسيال اي تيتا على روحها نطبق نفس الشيء تراه نابليكي هذيك نعمل 0 سور 2 بلس تيتا سور 2 والا 0 بلس تيتا كلها سور 2 بالطبيعه قلنا الاولاني باش تقعد 0 سور 2 الاخرى موان تيتا سور 2 نطبق فيها بشويه راه كنا نجم نعملوها ديريكتومون اما باش نوريكم كيفاش قاعدين نطبقوا بشويه في الفورمول هذيك يلا بلس اكسبونسيال موان 0 موان تيتا كلها سور 2 ب 0 بلس 0 ما يتتنحى تولي تيتا سور 2 وهذا تولي موان تيتا موان زي تيتا سور 2 والاخرى تولي موان ردو بان لهنا دونك تعطيني اي تيتا سور 2 وهذه
تو مش نفس لونغل عندي تيتا سور 2 وعندي اكسبونونسيال هنا وبلس اكسبونونسيال دونك هذايا باش تعطيني 2 فوا كوسينوس تيتا سور 2 دونك تخرج لي 2 فوا كوسينوس تيتا سور 2 فوا اكسبونونسيال اي تيتا سور 2 وهكاك كتبناها ان غير مضروب في الاكسبونونسيال. نتعداو تاو دوزيام اكزامبل ناخذو اي موان اكسبونسيال اي تيتا الاي باش نجم نبدلها باكسبونسيال اي بي سور 2 والاخرى موان اكسبونسيال اي تيتا وكيف كيف لهنا زوز باش نقسموهم على 2 دونك تولي بي سور 2 بلس تيتا كلها سور 2 ولهنا باش تخرج لي بي سور 2 موان تيتا سور 2 ولهنا بي سور 2 موان تيتا سور 2 عندي موان البر باهي نحسبوها توا ومن بعد نشوفو شنو باش تعطينا. لهنا تعطيني بي سور 2 سور 2 تعطي بي سور 4 ولهنا تيتا سور 2 لهنا نفس الشيء بي سور 4 اما موان تيتا سور 2 لهنا بي سور 4 موان تيتا سور 2 توا هذوما زوز مع بعض مش تفكرني في الفورمول دو ليغ اللي بتاع السينوس دونك تعطيني 2 زي سينوس لونغل هذاك دونك هاكا كيما نشوفو 2 زي سينوس بي سور 4 موان تيتا سور 2 فوا اكسبونسيال اي بي سور 4 بلس تيتا سور 2 هذيا هي بدا تقعد كيف ما هي. وحنا تو قلنا نحبوا نكتبوها ان ريال فوا اكسبونونسيال دونك الاي هذيك لازم نبدلها كيفاش نبدلها نرد اكسبونسيال اي بي سور 2 وندخلهم هذوما مع بعضهم تولي 2 سينوس بي سور 4 موان تيتا سور 2 فوا اكسبونسيال اي 3 بي سور 4 بلس تيتا سور 2 نتحسن على 3 بي سور 4 عملنا بي سور 4 بلس بي سور 2 وكاهو عملنا ميم دينوميناتور تخرج لي 3 بي سور 4. يلا نكملوا البارتي هذايا باخر اكزامبل ناخذ موان 1 بلس اكسبونسيال اي بي سور 6 الموان 1 باش نبدلها باكسبونسيال اي بي والاخرى تقعد كيف ما هي وكالعاده قلنا نقسموا لي دو زونغل على 2 تولي اكسبونسيال اي بي سور 2 بلس بي سور 6 سور 2 تولي بي سور 12 ولهنا تعطيني بي سور 2 موان بي سور 12 ولهنا بي سور 2 موان بي سور 12 وفما موان البر. يلا نحسبوها مع بعضنا ثم بي سور 2 بلس بي سور 12 تعطيني 7 بي سور 12 و بي سور 2 موان بي سور 12 تعطيني 5 بي سور 12. يلا كي نشوفوا تو لهنا هذه وهذه مع بعض تعطيني مو عندي بلس هنايا دونك تعطيني 2 فوا كوسينوس 5 بي سور 12 دونك تخرج لي 2 فوا كوسينوس 5 بي سور 12 فوا اكسبونسيال اي 7 بي سور 12